السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما راكم تشوفوا، جيتكم اليوم بأكلة شعبية، والأهم من ذلك هي اقتصادية وسهلة التحضير، وهذه الوصفة معتمدتها منذ مدة، هي الكرنطيطة. هذه الوصفة كامل الناس يحبوها لأنها تجي بزاف بنينة وما تجيش هذيك الطبقة اليابسة من تحت. راح تعتمدوها كامل وتنجح معاكم كامل، حتعطيكم نتيجة بزاف هايلة وبنينة. وجبت لكم فانيك بعض من مشترياتي اللي شريتهم، بالك تدو منهم افكار. ما تنساوش ديروا لي j'aime هكا باش الفيديو تاعي يزيد ينتشر اكثر اكثر وتشجعوني. نقولوا بسم الله. هنايا جبت القدرة ودرت فيها كيله تاع حميصه تاع الكرنطيطه تنباع هكا، ودرت هنايا 3 كيلات تاع الماء. هنا قست بال bol الكرنطيطه، وال bol اللي نقيسو به الكرنطيطه هو كذلك نكيلو به الماء. ودرت مغرفه صغيرة تاع الملح ومغرفه صغيره، نص مغرفه صغيرة تاع فلفل الكحل، ودرت نص مغرفه صغيرة تاع الكمون هكا، وراح نزيدو في الاخير. نخلطو كامل هادو المكونات مع بعض ونديرهم فوق الفرن هكا، نشعلو عليهم من تحت ورانا نخلطو، ما نحبسوش كامل عملية التحريك، نقعدو نخلطو باش ما تهبطناش لتحت وتعطينا قوام lisse. شوفوا كيف راه موضح عندكم في الفيديو. هاي لكم، شوفوا كيف عطاتني النتيجه، ما كان لا تحببات لا حتى حاجه، جات قوام بزاف هايل. ومن بعد نجيبوها، نحوها من فوق الفرن ونحطوها فوق ال plan de travail، ونزيدو هذا فنجان تاع لاتاي. ندير، ما نعمروش حتى الفوق، ندير نص فنجان تاع لاتاي ولا الزيت، ولا كاس غير ربع تاع الزيت في هذاك الفنجان تاع لاتاي، ونحركو كامل هذا المكونات، ونزيدو هنا نص كاس تاع حليب هكا، ونقعدوا نخلطوا كل حاجه، نعطوا لها حقها ونخلطوها باش نتحصلوا على نتيجة بزاف هايلة. وكاين بزاف اللي راهم يقولوا لي الكرنطيطه ما راهيش تنجح لنا كما كانت. نقول لك راهي المشكل في الماركة تاع الكرنطيطه، نقصت من القوام تاعها. هاي ليكم. ودوكا زدت زوج حبات تاع البيض ونزيدو نكملو نخلطو. ولا شتي هذيك الماركة جربتيها وشتيها بلي ناقصه، ماهيش qualité تاعها كيما كانت في الاول، وماهيش تجيك شاده روحها، تجيك ميها، نقصي في الماء. هذه هي اللي راح نقولها لك، نقصي من الماء، ديري 2.5 كيلات تاع الماء هكا باش تخرجي فيها اسوا سوا. ولا شري هذيك الماركة ال orange، راهي تجي هايلة في السوق. هنايا بعد ما خلطت كامل هذوك المكونات وعطيت لهم حقهم في التخلاط، نحيتهم، جبت السنيوه. هنايا القيس تاع هذيك السنيوه 30 على 24 سنتيمتر، ولازم تكون العمق شوية هابط باش كي طيب ما حتفيض لنا في الاطراف. ولا كانت عندك شوية كبيرة عليها ماوش مشكل، ما تكونش رقيقه بزاف، هذا مكان باش ما تجيكش يابسة. نيوا نكونوا دهناها بالزيت، وفانيك نكونوا شعلنا الفرن على اعلى درجه ونشعلوه من الفوق من التحت باش نتحصلوا على نتيجة بزاف هايلة. كما انا طيبتها في الفرن السعادة، جاتني بزاف شابه وطريه. ولا كانت عندكم فرن عادي normal، اشعليها من تحت، طيبيها من تحت، ومن بعد تشعلي عليها من الفوق، هذا مكان. وهاي لكم كي خرجت، درت لها شوية تاع الكمون من الفوق ودهنتها فانيك بال pinceau بالزيت باش تعطيني هذاك اللمعان الشباب. هاي لكم، جبت هنا morceau تاع الخبز وقطعته ودرت له الهريسه وعمرته بالكرنطيطه. جات تذوب، جات خفيفة، شوف كيف جات، تقول la purée، بزاف هايلة، البنه بنينه بنينه. هذه وصفه تاع ام وليد، راني معتمدتها من اللي جربتها اول مرة، وقد ما تقعد هذه الكرنطيطه راح تزيد تشد روحها هكا، وانا نحبها هكا خفيفة، ولادي كذلك يحبوها هكا خفيفة، مع تجيبي لهم قرعه حمود وانتيا فريتيها في العشاء. ودوكا نروحوا بعض من مشترياتي. هنا في الجرف كانوا دايرين des promotions في اكثرية الحوانت، كانوا دايرين تخفيضات هايلة هايلة هكا. شوفوا هنا درت لكم بعض من الصور في واحد الحانوت، هام ليكم، شوفوا شو كان جايب. كاين حاجات بزاف شابين كما هذا تاع لاتاي، كانوا هادو ديرهم حتى في التمر. انا هادو اللي شريتهم، شريت هادو صبتهم 3 75,000 تاع الزجاج، وقال لي تقدري ديريهم فانيك في الفرن طيبي فيهم. بصح انا شريتهم هادو للعيد، دائما نحب كي نصيب هادو تاع les boîtes تاع الزجاج نحب نخطف منهم، نشري منهم، نسحقوهم بزاف. قد ما نشرو les boîtes في الدار رايحين نسحقوهم. شريتهم للعيد باش ندير فيهم الحميص، ندير فيهم ال betterave، زروديه. بعد نوري لكم واحد الطريقة باش تحفظوا بهم، تحفظوا بال betterave وزروديه في الثلاجة مده 7 ايام بلا ما تخسر ما والو، تخرج. تجيكم كشغل جديدة هذاك وين طيبتوها. وشريت هذا الغلاف باش نغلف به les placards، باش نستحفظ على اللوح تاعي باش ما يخسرليش في les placards تاع الكوزينه. وانا ما كنتش حابة نشري هذا الموديل في هذا ال dessin، mais ما صبتش هذاك تاع الوردات شريت هذا حتى نصيب هذاك تاع الوردات نزيد نشري ونبدل بيناتهم. هذا فيه 3 مترات ب90,000. انا دار لي زوج، داروا لي كامل les placards. وشريت هذا باش نكلاصي فيه الشوكولا، شريتو 75,000. وزدت شريت هادو كانوا عندي، زدت شريت منهم باش نديرهم في الخبز كي يكون يخمر، يعطيني منظر شباب في les vidéos تاوعي. هادو ربعة ب50,000 بهم بالطراشن تاعهم. وصبت هادو السكريات 40,000 للوحدة، اديت منهم زوج شغل des bonbonnières، تحطوا فيهم الحلوى، تحطوا فيهم السكر، كي كل واحد واش يحب يدير فيهم. انا شريتهم باش نحط فيهم السكر كي يكونوا عندي ضياف بزاف، باش نحط في les tables كامل وحده وحده. وكاين فانيك بزاف اللي يديروهم في الطمينه، وكل واحد والفكرة تاعو واش يحب يدير بيهم. وشريت هادو الاكياس فانيك شريتهم للعيد، جايين الاغلاق تاعهم محكم هكا، تغلقيهم وتعاودي تفتحيهم، جايين هايلين. نبغيهم كل عيد نشري منهم، ونشري هادوك الورق باش نكتب فيهم بسياله كل هذيك اللحم تاعش، تاع الرقبه، تاع ال gigot، تاع الكتف، كل واحد وشنو، نكتب فوقهم ونخبيهم في ال congélateur. وشريت هذا النوع تاع الحبيلات، شريت كميه. وشريت هادو طراشن 3 ب50,000، هكا كبار. هادو طراشن جايين باش تغطوا بهم الطعام، تغطوا بهم الخبز، كل واحد والفكرة تاعو واش يحب يدير. وشريت هادو باش ندير فيهم les sauces، وندير فيهم فانيك شوكولا دايبه باش نسقوا بهم من الفوق. وشريت هادو les plats صغار باش نديرهم في الكوشة individuel، كل واحد وحده. وكنت هادو طباسه ملي نحوس عليهم شريتهم، صبت زوج عنده في الحانوت، هذا واش صبت عنده اديتهم. هذاك ال bol بال doré هذاك موديل قديم. وشريت هادو ستة باش ندير فيهم les pâtes spaghetti، les tagliatelles، نديرو فيهم المقارون، المعجنات كامل، يجوا بزاف هايلين. فذاك ال plat يجي غامق في الوسط، 45,000 للواحد. كان خاصني هذا اللومبوط كامل نحبوه في الدار. وزدت شريت هادو صبتهم promotion، داين فيهم 4 ب50,000، هادو الكبار 4 ب50,000، ديت 8 ب100,000، 8 ب100,000. وشريت هذا ليان كبير كبير، ماهوش يبان الحجم تاعو بزاف كبير، 90,000. وشريت هادو الكيسان 6 ب60,000، كانوا منقصين لهم 6 ب60,000. انا جبت deux boîtes على جال الدراري كل مرة يكسروهم، جبت deux boîtes على جي. وجبت هذا الطابلي تاع الدخلة تاع دايما، هذا شريتو 100,000 للواحد. هادو هما كانوا مشترياتي تاع اليوم، مشترياتي بسيطة وكاين بزاف les promotions كانوا في ال marché. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires وال partage والتشجيع. سلام.